ليلة القدر دي ممكن تكون نقطة تحول عظيمة ليك، أعظم ليلة في السنة وأجمل فرصة استراتيجية ممكن تستغلها. ربنا يا رب يبلغنا ليلة القدر. أنا في الحقيقة أنا مش شيخ عشان أقول حاجات دينية بحتة، ولكن كلها معلومات كلنا عارفينها، بس نراجعها نستفيد بيها مع بعض. ليلة القدر اتسميت بالقدر لأن ربنا سبحانه وتعالى بيقدر فيها حاجات كتير للسنة اللي جاية عن أرزاقنا وأعمارنا، واتسمت بالقدر نظرا برضو لقدرها العظيم، ليها قدر كبير عند ربنا سبحانه وتعالى، لأنه دي الليلة اللي القرآن الكريم نزل فيها. ليلة القدر فرصة عظيمة للي يعرف يستغلها كويس. احنا طبعا بنتحرى في العشر الأواخر من رمضان، وربنا سبحانه وتعالى جعل ثوابها عظيم، عبادتها خير من 1000 شهر، يعني أكتر من 83 سنة. ولكن ممكن نعمل خطة استراتيجية كده لطيفة. احنا عادة بنتسأل السؤال بتاع انت شايف نفسك فين بعد 5 سنين، والسؤال شايف نفسك فين بعد 5 سنين بيخلينا نحس ان الوقت ده 5 سنين دي فترة طويلة ممكن يحصل فيها تغيير جذري في حياتنا. فانت ممكن بكل بساطة كده تمسك ورقة وقلم تشوف انا نفسي ابقى فين بعد 5 سنين، نفسي احقق ايه، نفسي اعمل ايه في شغلي، في حياتي الاسريه وفي حياتي الاجتماعيه، في علاقاتي، عايز يكون عندي حاجات كتير، وعايز اسافر، وعايز. ممكن نكتب كل حاجه كده بورقه وقلم بالتفصيل، وان شاء الله ربنا يرزقنا كلنا بقى الدعاء في الليله دي. واهم حاجه طبعا في الليله دي هي اليقين، يكون عندك يقين ان ربنا سبحانه وتعالى هيستجيب لك. واهم حاجه تدعي بكل تفصيله انت عايزها وتلح في الدعاء، يكون عندك يقين في الاستجابه. ليله القدر دي ممكن تكون نقطه تحول عظيمه ليك، فبلاش تضيعها في روتين عادي. يعني حاول على قد ما تقدر تجتهد، وربنا يا رب يتقبل مننا جميعا. واشوفكم على خير. كل سنه وانتم طيبين.